الناس منتظره العرس الافريقي، يجي رئيس الاتحاد الافريقي يقلبه جنازه. فالواحد حزين جدا جدا. وسيبك من الناس اللي بتقول لك اللي عندها تبعيه للاوروبيين، يقول لك لا صح، ما هو كل 4 سنين ونريح المحترفين وبتاع. يا راجل يا راجل، ويقول لك الاستعمار مشي. الاستعمار مشي ايه؟ ما الاستعمار موجود اهو. قامت كاس الامم الافريقيه كل 4 سنوات. ايوه، هم عاوزين يعملوا كاس العرب كل سنتين. ماشي، ليه بقى جاي على القاره الافريقيه وعاوز تعملها كل 4 سنين؟ ليه؟ القاره الافريقيه مساحتها 3 اضعاف القاره الاوروبيه. فاهم؟ ويقول لك الاستعمار مشي. لا، مش الاستعمار مشي. يقال بان هناك طريقه مشابهه ل دوري اوروبا لكن على افريقيا. هل انت معه؟ يقال يعني القاره الافريقيه لها خصوصيتها. القاره الاوروبيه البلاد والطيران والسرعه، انما احنا عشان نسافر بلد تانية محتاج يومين. فكل قاره لها خصوصيتها. فسيبوا القاره الافريقيه تدير نفسها بنفسها. انما انفنتينو باراشوت على الاتحاد الافريقي، يدير الاتحاد الافريقي زي ما هو عايز. والاخ متسبي مش زي عيسى حياته، وقف للجميع. عيسى حياته ده تعرض لضغط رغم السلبيات والاتحاد الافريقي، انما يقول لك لا، دي البطوله بتاع القاره بتاعتي، انا اللي انظمها وانا اللي احط الميعاد بتاعها. مش انت تقول لي لازم كل 4 سنين عشان المحترفين ما يتكيفوا مع التغيرات اللي موجوده. وبعدين تقول لك الرزنامه ماشي، مش معنى القاره الافريقيه اللي تيجي للرزنامه. ما الرزنامه فيها 2000 مباراه، فتيجي تقول لك اصل الرزنامه مضغوطه فانتوا لازم تلعبوا كل 4 سنين، ويخترع بطوله دوري الامم الافريقيه، مع ان دوري الامم الاوروبيه فاشل رغم التسهيلات الموجوده. انما كل قاره لها خصوصياتها. فانا حزين قوي قوي، والاتحاد الافريقي ماشي ورا الاخ انفنتينو. فكل حاجه وكل قاره لها رونقها الخاص. الناس بتستغل الاتحاد الافريقيه القاريه، تستغل البطوله الافريقيه كل سنتين. ليه يا عبد العزيز؟ الدخل اللي بيجي له بيصرف على البنيه التحتيه، بيصرف على الاستادات. فاهم؟ لان انت عارف الفساد الموجود في الحكومات فالحاجات دي لازم تسهلها لنفسه. الاتحاد الافريقي لازم يسهل كل حاجه، مش تعقد كل حاجه. وقاره افريقيا لديها العديد من المواهب. أيوه. والعديد من الاكاديميات في اوروبا تتجه لافريقيا. ايوه. هنكمل الكلام ده بقى بعدين بكره. انما طبعا بعد الناس منتظره العرس الافريقي، يجي رئيس الاتحاد الافريقي يقلبه جنازه. فالواحد حزين جدا جدا. وسيبك من الناس اللي بتقول لك اللي عندها تبعيه للاوروبيين، يقول لك لا صح، ما هو كل 4 سنين ونريح المحترفين وبتاع. يا راجل يا راجل، ويقول لك الاستعمار مشي. الاستعمار مشي ايه؟ ما الاستعمار موجود اهو.